اهلا بيك. لو دخلت هنا انت اكيد عايز تاخد خطوه فعلا في حياتك. النهارده هشرح لك ازاي تجيب فكره مشروع وازاي تتاكد ان هي فعلا ناجحه. طب احنا عايزين نجيب فكره للمشروع او البروجكت، او لو باختصار يعني بمعنى نولد الفكره. عشان تجيب فكره لازم يكون في مشكله في السوق وانت تحلها، بس مشكله في السوق مش مشكله شخصيه. مثال، انت مثلا عندك تفاحه فانت بتحب تاكلها على شكل مربعات، فانت قلت هخترع منتج يقطع التفاحه مثلا على شكل مربعات. انت يا سيدي بتحب تاكل التفاحة على شكل مربعات مثلا، فانت قلت خلاص دي فكرة انا عملتها او اقترحتها، فهروح اعملها لان هي اصلا دي كانت مشكلة، فهروح اخترعها او دي فكرة المشروع. فلا، هي دي اصلا مشكلة شخصية مش مشكلة في السوق عموما. دي مشكلة في بيتكم انتوا، ما تدخلش مشاكل بيتكم في مشاكل في السوق. فخلينا نقسم المشكلة لأربع حاجات. أول حاجة مشاكل شخصية، تاني حاجة خدمات، تالت حاجة إن أصلا مفيش مشكلة، رابع حاجة حل المشكلة. نبدأ بأول حاجة. أول حاجة المشاكل الشخصية، زي موضوع التفاحة اللي أنا قلت لك عليه. أنت مثلا بتحب تاكل حاجة بشكل معين، فقلت لأ أنا هخترع منتج، وده يبقى كده فكرة المشروع. الفكرة دي بتاعته يعني حوالي 90% أو 85% فاشلة، لأن دي أصلا مشكلة عندك في بيتكم أنتوا، مش مشكلة في السوق. تاني حاجة هتبقى الخدمات. الخدمات ايه هي؟ الخدمات دي الناس محتاجة حاجة ليها. مثلا زي الراجل اللي عندك تحت في السوبر ماركت، هو مثلا عنده خدمة دليفري. الدليفري ده انت محتاجه مثلا يطلع لك في البيت، او مثلا يطلع لأي راجل مثلا كبير في السن فهو مش قادر ينزل. تاني حاجة برضو في مثال تاني، سواق الأوبر. سواق الأوبر ده برضو ما دي تعتبر خدمة، ما هو بيوصلك. وفي أمثلة كتير، في مثلا زي الديزاين، في مثلا زي الفيديو اديتور، في خدمات كتيرة جدا. فهي دي فعلا انت بتحل مشكله، ان دي خدمه بتواجه السوق، او تشوف ايه المشاكل او الخدمات اللي ناقصه في السوق وانت تعمل. تالت حاجه ان اصلا مفيش مشكله. طب يعني ايه؟ مش فاهم. مفيش مشكله ان مثلا زي برضه هرجع لك موضوع التفاحه ده، مش مشكله. عادي يا سيدي، مع ناس كتيره بتقطع التفاحه عادي، انا ذات نفسي باكل التفاحه كده على طول. فما تخترعليش منتج اقطعها مربعات فانا اقول لك الله ده شكله جميل. لا، مع التفاحه بتتاكل كده على طول او بتتقسم. رابع حاجه حل المشكله. حل المشكله هديك مثال عليه، مثلا زي الديزاين. الديزاين مثلا اديك مثال، اللي فيه واحد وفيه اتنين، الاتنين واخدين نفس الكورس، الاتنين يعني يعتبر دارسين نفس الحاجة، عاملين كل حاجة زي بعض بالظبط. ليه في واحد عمل فلوس والتاني ما عملش فلوس؟ ده عمل فلوس، هو يعتبر عمل خدمة، والخدمة دي حل بيها مشكلة في السوق، فهو كده اصلا حل مشكله في السوق. فدي فكره بيزنس مثلا اللي هو ديزاينر، هو اصلا بيعمل خدمات. تاني حاجه من الخدمات دي بتاعته، شاف المشكله فين في السوق وراح يحلها. طيب التاني ليه ما عملش فلوس؟ لان هو اصلا راح يحل حاجه مش موجوده في السوق. شاف مش مشكله في السوق، راح لعميل اصلا فعلا غلط، راح لعميل ما عندوش مشكله في الديزاينات، لكن الشخص ده راح السوق وشاف العميل اللي عنده مشكله فحلها له، فعشان كده دفع له فلوس. اما الشخص التاني هو راح محلش حاجة في السوق او راح للعميل الغلط. طيب دلوقتي انت مثلا مش فاهم حاجة، خلينا ابسطها لك واشرح لك فكرتي او مشروعي. تمام؟ ده انا اول حاجة بحثت في السوق على المشاكل اللي فيه. تمام؟ لقيت في مشاكل في الخدمات. خدمات زي ايه؟ زي المونتاج، زي الديزاينات، زي السكريبت، زي التصوير، وزي خدمات كتيرة جدا. فانا لقيت ان دي اصلا مشكلة، ومشكلة بتواجه السوق. خدمات كتيرة بتتعمل غلط، خدمات كتيرة ناقصة في السوق. ولما قلت لك اللي هي ناقصة في السوق دي، ما كانتش حاجة شخصية ليا أنا، ما كانتش حاجة مشكلة عندي شخصية أنا، لأ دي كانت أصلا مشكلة في السوق. طيب مطلوب مني إيه؟ مطلوب مني اللي أنا أحل المشكلة دي. فانت عشان تعمل فكرة مشروع، اول حاجة انت اهو هتبحث في السوق تشوف ايه المشكلة او ايه المشاكل. ايا بقى كان عندك مهارات، كان عندك مثلا برودكت منتج عايز تنزله، ايا مثلا عندك نوليدج علم عايز تديه للناس، هتشوف السوق فيه مشكلة ايه. بعد ما تشوف المشكلة، على فكرة يعني في حاجات كتيرة جدا غير السيرفيس. يعني في مثلا برودكت، وفي النولج اللي هو انت بتدي الناس كورسات او بتدي الناس استشاره. البرودكت اللي هو مثلا زي الجزم، زي الهدوم. هي دي الفكره. انت مثلا بتشوف ايه بتشوف السوق في مشكله ايه. طيب ماشي، في مثلا مشكله ايه زي البرودكت؟ والله مثلا انا عايز اعمل تيشيرت، فبحثت في السوق
لقيت ان في مشكله مثلا في السوق، ان التيشيرتات لما بتوصل فيها مشكله في المقاسات، انا مثلا بعد ما نسلم التيشيرت العميل ما يكونش مبسوط، ما يكونش متاكد ان دي هي نفس الخامه. فهي دي مشكله في السوق وانت لازم تحلها. خلينا نقسم البيزنس لكذا شق. خلينا نقسمه لثلاثه: واحد، اتنين، تلاته. دي الحاجات الوحيدة اللي يعتبر بتعمل فلوس، مفيش يعتبر حاجة تاني. البرودكت، المنتج، زي مثلا الهدوم، الجزم. بص، هو أي حاجة بتكون شيء ملموس، أي حاجة بتكون ملموسة. السيرفيس، الخدمات، أي عمل حر زي مثلا مونتاج، تصميم، كتابة سكريبت، وهكذا. تمام. النوليدج اللي هو العلم أو المعرفة، الحاجة اللي عندك أو الحاجات اللي أنت بتديها للناس، زي مثلا استشارة. استشارة زي إيه؟ زي محامي. ما هو مش شرط ان انت تكون محامي عشان تدي استشاره، في استشارات في حاجات كتيره تانية جدا. او مثلا كورس اونلاين. فشوف ايه الحاجه اللي انت بتحبها او الحاجه اللي انت شاطر فيها واعملها. يعني مثلا لو انت شاطر في البرودكت، الحاجات، المنتجات، اشتغل فيها. في السيرفيس اشتغل فيها. في النوليدج اشتغل فيها. شوف الحاجه اللي انت فعلا بتعرف تعملها واشتغل فيها. انا عن نفسي لقيت نفسي في السيرفيس. انت خلاص حددت. انا عن نفسي حددت هكون في الخدمات. اول حاجه لان انا بعرف اعمل كذا حاجه، او في كذا حاجه انا متعلم. تمام. يعني مثلا في مونتاج، في تصميم، في ادز دي اللي هي الاعلانات المموله. طيب، ايه الحل؟ ولا انا اخدهم كلهم اشتغل عليهم، ولا اشتغل كل حاجه لوحدها؟ بص، نصيحه مني بجد، اشتغل على كل حاجه لوحدها. اختار لك مهارة واحدة تشتغل عليها، بالكتير جدا تاخد لك مهارتين. وانا ما انصحش بده، انا باكد تاني ما انصحش بده. مهارتين، سواء بقى مثلا انت عايز تشتغل مونتير، سواء انت عايز تشتغل ديزاينر، سواء انت عايز تشتغل في اعلانات الممولة، سواء انت عايز تشتغل فوتوغرافر. على حسب اللي انت عايز تشتغل. اختار مهارة واحدة الافضل. المهارة الواحدة دي احنا اصلا هنقدر نطلع منها كذا شق، هنقدر نطلع منها كذا طريقة دخل. فليكن مثلا اللي انت اخترت تبقى مونتير. اول شق انت ممكن اصلا، ده اساسي، هتشتغل مع عميل. تمام. تاني حاجة ممكن تدي فيها كورسات، تقدر تعلم الناس ازاي تعمل مونتاج. تالت حاجة انت ممكن تعمل استشارة. رابع حاجة انت ممكن تعمل مثلا، يعني بص، في حاجات كتير، في حاجات كتير. انا لو قعدت فكرت اطلع كذا شك، بس انت شوف من مهارة واحدة قدرت تتدخل كام دخل. فاللي انت تدخل نفسك في كذا مهارة مع بعض، 3 4 مهارات، فدي حاجة صعبة جدا، او اصلا حاجة مش هينفع دلوقتي. طيب هتقول للناس علشان تقدر تعمل فلوس كتيرة الاغنياء بيعملوا نفسهم كذا دخل. طيب ماشي، الاغنياء بيعملوا نفسهم كذا دخل لان اصلا تحتيهم موظفين. انت مش تحتيك موظف. اللي هو اصلا الغني ده في وقت فراغ ليه اللي هو اصلا يفتح بيزنس تاني، لكن انت اصلا لسه بادئ وما فيش تحتيك موظفين ومعكش فلوس. انت عايز ليه تمسك مهارتين اللي هو تدخل دخل من كذا شيء؟ ده كبداية هو بيدمر لك البيزنس مش بينجحه. اول حاجة عشان تتأكد ان الفكرة دي ناجحة، هتخش على اليوتيوب. بكل بساطة هتعمل سيرش، هتدور على ناس عاملة نفس الحاجة اللي انت عاملها، نفس الفكرة بتاعتك. او هتعمل سيرش على جوجل او اي. بس انا بفضل اليوتيوب علشان اللي انت هتقدر تاخد منه فيديوهات، هتعرف مثلا طب ايه الغلطات اللي هو غلطها في الاول، طب ايه المشكلة اللي هو واجهها، طب اتعلم ايه، غلط في ايه. فالافضل هتخش تتعلم من على اليوتيوب وتدور على الفكرة بتاعتك عشان تتأكد اللي هي ناجحة. طيب تمام، خلينا اكلمكوا عن المنافسة. هل لو المنافسة كبيرة اخش السوق ولا ما اخشش؟ هنتكلم مثلا زي الدروب شيبينج. الدروب شيبينج دلوقتي هو مجال زحمه بطريقه غبيه جدا. هل اخشه ولا ما اخشوش؟ هقول لك خشه لو انت عندك حاجه هتقدمها مختلف عن السوق، لكن لو معكش حاجه فانت ما انصحكش ان انت تخش مجال زحمه. طب ما انت اصل ايه الفرق ما بينك وبين الناس التانية؟ ما انت هتقدم نفس الخدمات، هتقدم نفس المنتج. فما انصحكش. والدروب شيبينج اصلا ما انصحكش تبدا بيه خالص، لانه هو اصلا ده بيزنس عايز تبدا براس مال محترم، راس مال كبير، ومش راس مال كمان بالمصري، لا ده راس مال بالدولار. خلينا راجع كده على الفيديو سريعا. اول حاجة احنا عرفنا ازاي هنجيب فكرة للمشروع. اول حاجة لازم يكون في بروبلم، مشكلة. المشكلة دي تكون مشكلة في السوق مش مشكلة شخصية. تاني حاجة عرفنا ان المشكلة دي هنعرف لازم نحلها. احنا هنروح للعميل مش العميل اللي هيجيلنا.
ولازم نروح للعميل اللي هو عنده المشكلة واحنا عارفين نحلها، لكن ما تروحليش لعميل ما عندوش مشكلة فانت تروح تحلها له. يعني مثلا انت قررت ان انت تبقى راجل تاجر كشاكيل، فانت المفروض تروح للمدارس، ما تروحليش لواحد بتاع هدوم تقول له لا والله انا هديك كشاكيل. طب هو هيعمل ايه؟ هو ما عندوش مشكله في الكشاكيل، ما عندوش نقص في الكشاكيل. لكن لو رحت المدارس اقول لك تمام ماشي. تاني حاجه، لو انت هتشتغل في الخدمات اشتغل في مهاره واحده وهتقدر تطلع منها كذا شيك، زي ما انا قلت لك، زي استشاره، زي كورسات، زي اللي انت تشتغل مع عميل، زي مثلا انت تفتح قناه وتشرح للناس. 4 طرق تقدر تدخل منها طريقة دخل. طيب هنراجع تاني ازاي تتأكد ان الفكرة ناجحة. هتعمل سيرش على اليوتيوب وتشوف ناس دخلت من المجال اللي انت دخلته او انت عايز تدخله وتتعلم. بس وده يعتبر كان فيديو النهاردة بعلمك ازاي تجيب فكرة البيزنس وازاي تتأكد ان هي فكرة ناجحة. بكرة بإذن الله هنزل لك فيديو اعرفك ازاي ان المهارة الواحدة تقدر تطلع منها كذا شيك، وازاي اصلا تقدر تطلع منها كذا دخل زي ما وريتك. كل المطلوب منك بس اللي انت تحدد مهارة واحدة او تحدد نولج معين انت هتشتغل فيه، او تشوف منتج انت هتشتغل فيه. وبعد ما تحددهم انت هتعمل سيرش برضه زي ما انا قلت لك على اليوتيوب، تشوف ناس دخلت المجال وتعلم منهم بقى، سواء اخطائهم، سواء مثلا هم فتحوها ازاي، طب بدأوها ازاي، او اصلا كفاية عندك اللي انت اتأكدت ان في ناس في السوق. ده اصلا معناه ان اصلا في فعلا فكرة ناجحة. وبرضه حدد هل انت هتخش السوق ده ولا لأ، علشان لو طلع السوق زحمة، لو هتقدم حاجة مختلفة فأقول لك خش السوق عادي وانت مغمض عينك. انما لو هتقدم زيك زيهم، ليه يختارك انت ما يختارش الشخص التاني؟ فانت لو هتقدم حاجة مختلفة اقول لك ماشي قدمها وخش السوق، علشان انت هتعمل حاجة مختلفة فالعميل هيجيلك انت او هيوافق على شغلك انت اكتر من الناس التانية. بس وده كان فكرة فيديو النهاردة. ما تنساش بس تعمل اشتراك ولايك علشان يوصل لك كل جديد. وبكرة بإذن الله على الساعة 8 هينزل برضو فيديو هعلمك فيه ازاي تقسم المهارة الواحدة لكذا شيك وتقدر تعمل منه فلوس.